اهلا وسهلا بكم في zapping 9 مساء. نبدأ بال news. عدوى الارواح الشريرة تضرب كبار زعماء العالم. في الشقيقة ليبيا، لا دعاء ولا سبان، اللي لوح الزبله direct الكرتون. فرحه كبيرة في كواليس التونسية بعد انتداب سمير الوافي في صفقة الموسم. نبداو اليوم بالزميل نوفل، واللي نحبوا نسالوه، بما انه بعد تقديمه ل9 مساء وتميزه بالهدوء والرصانه عند محاورته للضيوف، خرج الجرينتا اللي فيه دوب ما رجع لاباس. طبيعي جدا انه شمس الدين باشا يدافع على الحكومة بما انها حكومه. نبدو عيني هنا. بس عبالك شمس الدين، الله غالب. يا شمس الدين، ما تحبهمش يحطوا العصا في العجله. نبدو عيني هنا. يكون منك العقل شمس بصحفيه. نمر قناة ليبيا الحرة، وين تعرض المقدم الموقف سخون بعد انفجار عبوة أثناء البرنامج. طيب الله أوقاتكم بكل خير. على الشقيقة الكبرى، بمناسبة نهائي الكأس، اكتشفنا أن زملائنا في الحافلة كملوا الموسم نتاعهم على بكري، واللي عوضوهم ما يفرقوش بين المرسى والمستير، ومغرومين ياسر بالعدد 30. في قناة تونسنا، أثار تحقيق على ال relooking نتاع الشابة عديد التعاليق. خاطرني متحجبة مانيش مقتنعة، جيت نشوف نلقى روحي مازلت صغيرة. اللي شدنا مش الطفل على خاطر أمورها، أما فتاوي الشيخة مرام بن عزيز. Un jour ou l'autre, peut-être bien تعاود ترجع تتدين، يعني peut-être bien tu te retrouves، خاطر après tout عشت عامين متدينة. ربي يرضى عليك انك تبدا حاجة باقتناع، يعني c'est ce que moi je dis. يعني عبد بالنسبة لي عاش عامين متدين وتوا رجع الحالة normale، وتوا رجع الحالة normale. نختموا بالكوميدي لفتي أبدلي، واللي خلى مروره في Canal Plus عديد الانطباعات الطيبة. C'est-à-dire, voilà, après, les médias sont là, sont un peu pervers, ils ne s'intéressent qu'au train qui vient pas à l'heure. Il n'y a aucun, il n'y a jamais envoyé spécial où vous allez dire un jour, tiens, on va montrer les Tunisiens qui s'amusent. Viens, personne ne va regarder. C'est fait, là. Ouais, voilà. الصمت يا اخواتي يا رفاق الذين احب، ليصمت الاذن كل شيء هنا هذه الجمعة الا تسمعون. C'est bon، c'est bon لفتي، خليك في الكوميدي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.